بصوا يا جماعه، ده بصل اخضر اهو ما شاء الله. انه اكبر ما شاء الله. الاراضي هنا كلها خير والله ما شاء الله يعني. مش حابب دي يا جماعه اللي معايا، مش حابب اللي عارفها ونوعات مش حابب. بصوا الأراضي وجمالها والله بجد، راحة نفسية للأراضي الزراعية دي لما الواحد بينزلها. الرمبة بتاعت زمان دي يا جماعة. بصوا يا جماعة الفول ده، الفول الأخضر ما شاء الله يعني. الأرض دي تبعنا يا جماعة، بتاعت عم جوزي برضو يعني ما شاء الله. ما بنروحش أرض مش بتاعتنا. الله أكبر، ربنا يزيد ويبارك يا رب. يوسف تعمل ايه تاني؟